صحاب ال beignets في la plage، بصحتكم بصحتكم وبراحتكم. شوفي شنو لقيت وانا جاية نتسخر، اتصدمت منين شفت انا هذا المنظر. هانتوما سمعوا، ما قديتش نهضر معاهم، راني خفت حيت كاينه بوحدي، خفت. هادي ديالك، ديال من؟ خاصني نمشي. لا والله تعلمنا مع عائلة. السلام عليكم. السلام. هادشي كتبيعو فيه وحتى انا تما؟ الشتا. ها؟ على الشتا. وغتبيعي الناس؟ بقينا ما نمشيوش. ما غاديش. بحال 9 الشتا ونمشيو بحال هكا، بقى شي بايع دركا ملي عاد صابح هو الشتا. قال لي كاينه الشتا وكتشوفي الشمس كتحرق. كانت الصباح شي نقيتات فعلا، ولكن ماشي شتا، كاين الريح بالفعل. وكناش ما قادرش يشري بلاستيك كديرهم ويغطي السلعة ديالو. انا راه في نفس الوقت جابوا لي الضحك، راه ما قدرتش نهضر معاهم، ما نكذبش عليك، لان يقدروا يكونوا واكلين شي حاجة ماشي normal. بنادم كيخاف على راسو، ما كيعرفش معاه، بالاخص متى تكوني بوحدك ومتاكده بان راه واحد شوية غادي ينزل بها البلاج، راه مع هذيك السلعة راه غادي تمشي لعباد الله. واحد مول beignets اللي كنت جاية مع الصباح جايبه مقديه وكنلقاه حاطو بديك الطريقة، حرقني في قلبي. انا ما كندي لا ماكله للبحر وانا كنشري داكشي تما، حيت الدار دابا حدا البحر، راه كان الماكلة كلها هي في الدار. الصراحة ما كندي حتى شي حاجة من غير الماء، كيهز كرسي ويحطو ويزيد في حالاته. بالنسبة للناس اللي كيديو تيشريو داكشي تما، كنتمنى هذا الفيديو يكونوا شافوه، يا ربي يشوفوه. غنزلو لك اختي هنا وتخيلي في دماغك الا كنتي انت كبيرة وكتشري داكشي، المهم شغلك هذاك، انت راه مسؤولة على نفسك وعارفه شنو ديري. ولكن انت يكون عندك وليدات صغار تعطيهم هذاك الشيء، راه هنا فين كاينه الكارثة، راه تلقاي ولدك كيضيع منك في لحظة. راه واخا تجربي في السبيطار الا كان تسمم واحد مجهد بزاف راه ما تلقاي ما تعتقي، راه والو. عاد ان الكارثة كتشري من عند واحد في الطريق، انت الا وقعت شي حاجة لا قدر الله، فين بغيت تشدي، فين بغيت تقولي خديت من عند هذا ولا ما كاين والو، واحد دايز passager خديتي من عنده كليتي، الله يعاونك. راه كاينين الناس مرضى نفسيين، على كل هذا عنده العقل واش باغي يحط هذيك الطواطم، راه ما كاينش الضمير. انت خارج تترزق الله مع دوك الناس وماشي مشكل واخا تعطيهم السم، راه انسان ما انا ما عرفتش والله ما لقيت شي كلمة فاش شفتو مع الصباح، والله الا تصدم وما قدرتش نقول ليه شي حاجة. شوفي الشمس كتحرق، قال لك تنتسنى الشتا تسحى، جاب لي الضحك ولكن ما قدرت نقول ليه والو. خفت منه في ديك اللحظة لان تيبان ليا ماشي normal، ولكن زعما ماشي لانني كاينه بوحدي. اما لا قدر الله توقع شي حاجة راه يتجبد، واخا يدخل الكرش مو يتجبد منها ووقف على البرا، ولكن انت بوحدك ما كتعرفيش داك الانسان في هذيك اللحظة الاولى ردة الفعل شنو هي. وراه باينة منين الشمس كتحرق، قال لك بلاتي كنتسنى الشتا تسحر ونمشي بحالي. انا والله الا قتلوني مع واحد صغير، وهذاك اللي يدير الشكاره هكا راه كبير، وباين هو مول الكيس راه كبير بعقلو، راه كبيرة بين السيد عنده شي كدا و30 وداير بحال هذوك الحوايج من داك النوع اللي كيكون يقصر ومبحبح، ما هو كبير ودير بحال هكا وتعطي داكشي لولاد المسلمين تنزل به. وانا متاكدة بان بغا ينزلوا بديك الطاولة البحر غادي يبيعوا هذاكشي. كنتمنى داك الفيديو يشوفوه الناس. المهم فعلا راه غادي ننزلو والانسان ياخذ هذاك الشيء عبره، راه ماشي كلشي صافية النية ديالو. ولا بغيت ناخذ شي حاجة كنمشي ناخذها من المحل ديالها، انا ما كنقطعش رزق شي حد، ولكن هذاك الناس خصهم يتاثروا. اللي بغى يبيع بحال هذيك الطريقة في الزنقة والتم غادي بلاطة، يكون في واحد الهيئة زوينة. يعني داك مول البني اللي كيعطيهم هذاك الشيء من البلاصة اللي كيصايب فيها يكون فرض عليهم واحد المسائل، ولكن واش هو بيتبعهم حتى هاد الزنقة؟ ما عرفتش. انا بعدا بغيت واحد الحاجة كنمشي للمحل ديالها باش حتى لا قدر الله وقعت شي حاجة عاملين خديت، ماشي غير هذاك الشيء هكاك عشوائي وصافي. انا صافا الا كنتي نخرج من الكوزينة ونمشي للكوزينه غير بلا منو نسميه صافا، وبلاتي نجاوبك اختي، وبلاتي غير بالادب عاد نجاوبك. راه ماشي غير هذاك الشيء اللي شفتيه كنديرو، راه صحاب كيديها. لا لا لا، مشيتي فيا غلطه. لا لا، حسب ماشي هي هذيك، بلاتي نعطيك هذا. نعطيك ال système ديالو ولا الروتين ديالو في السفر. كنوضو مع الصباح، كنتوضاو، كنصليو بدون نقاش، كنوجد الفطور، انا كنوجد الفطور. سمعي، انا كنوجد الفطور، ماشي كنوجدو الفطور، انا بوحدي كنوجد الفطور. كيفطروا، كنفطروا، كنخرجوا للبحر، كنرجع انا كندوش، كنبدل حوايجي، كنصب. سمعتي الكوكوت ياك؟ هي كتبان. كنصب الغدا ياك، كندير معاه شي تفيتفات، شي شريضه كبلديه، شي عصير ديال الفكوس ولا اللي كان ياك. وماشي هذا الشيء، كنجي كنلقى الماعن اللي فطرنا، حيت غير جمعناهم في الشريجه وهربنا. كنرجع كنغسلهم، بلاتي صبري، كنشطب الدار، كندوز على الجفاف، ولا كانت دازت على 3 ايام راه كنحكها، راه وريتها لك واحد النوبة في الفيديو. من بعد شنو كندير اختي؟ بعد ما كنتغداو ونساليو، انا كنجمع الماعن وانا كنغسلهم. اش يديروا الاخوة بعد ما كيرجعوا من البحر؟ راه كيدخلوا كيدوشوا، كيكونوا الغدا واجد، كنحطو، كنتغداو، كنعاودو تنجمعوا، تنجمع الماعن، كنغسلهم، كنستعد الكاسكروط، كنحط لهم الكاسكروط. اللي باقي عينو في البحر راه كيمشي ليه، اللي ما عينوش راه كيتكمش. كنحطو الكاسكروط، هذيك ثاني العشاء، انا كنعاود ندير العشاء. وهادي وبلاتي، ماشي غير هادشي، بلاتي، لا لا، فراسك الدار اللي كاريه انا ما فيهاش الماكينة الصابون، بيدي هكا كنقعد تنفرك. شتي شحال ديال les étages؟ راه بزاف الا حسبتيهم ياك. زايدة باقي على الشقة ديال الدار، بس زايدة عليه بالماكينه الصابون اللي ما عنديش. هما نفس ال système، داكشي اللي كندير في الدار كنديرو هنا، وزدت عليه باقي الحوايج ديال التصبير. شتي يا اختي، وراه هادشي كله على قلبي كي العسل. شي صحاب كيولي تنبكي عليك، انا نقول لك شتي ما تجينا لا لا، انا اللي بغيت هادشي وانا اللي عجبني هادشي، وعلى قلبي يا اختي كي العسل، والله الا على قلبي كي العسل. راه انا من الناس اللي الا مشيت لشي بلاصة ولا بغيت نسافر، خصني نجلس في ديك البلاصة كنقلع عليها، نقلع فيها بالزور، نحيد منها الشهوة ديالي بمعنى الكلمة. انا راه ماشي الناس اللي كيسافروا سيمانه ويرجعوا بحالهم ولا جوج شهور بحالهم، لا لا، انا الا ما كانش شهر وشهر الفوق ما سميش هذاك، ما كنسميش اختي سفر، فهمتي؟ ايوا انت باش تدي ما تعاودي وما باقيش تعايري هكاك. دابا يلاه ودابا شوفي اش معيار اخر كاع فين تزيدي. وهادشي كله كنديرو باقي عاجبني الحال وفرحانه، والله ما نكذب عليك. ومرة مرة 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 كناكلو في الزنقة، مرة مرة كنمشيو شي سناك حدانا هنا ولا شي petit resto، شي حاجة شعبية كناكلو فيها. وهذا هو ال système ديالي. دابا عايري كيما بغيتي، انا عزتك. دابا عاودي ثاني دخلي عندي، عاودي ثاني كتبي ليا. ويتي الا كان هذاك ندخلي من نخرج من الكوزينة ندخل الكوزينة نسميه سفر بلا من وراني زدتك. دابا شحال من حاجة، والله الا شحال من حاجة كنديرها انا ما كنديرهاش في الدار. عرفتي كاع حلفتينا بالله يا وعلى قلبي كيسمعوا مع العز. ديما راه كله دماغو كله كيتفكر، كله كاش تيرتاح. راه انا ماشي هي انت وانت ماشي هي انا، غير باش تكوني عارفه، باش منين نبغيو نكتبو نديرو باعتبارنا كنتكلموا مع واحد الانسان اخر ما كنعرفوش، ما كنشوفوه غير صوره في مواقع التواصل. على انت كتعرفيني انا شخصيا ولا انا كنعرفك انت؟ هذيك الحال لا، وانا في راسي كنتفاجئ فيه بعد النوبات. ما بقى غير ان واحد الانسان ما كيعرفنيش وبدا داكشي اللي كيعجبو هو يبغي يديرو يفسرو عليك انت، راه ما يمكنش. لكن كنبارطاجي معكم انا الحويجه تاع السفر، كنوصل الفكرة بان الانسان ممكن يسافر بشكل اقتصادي، ايوا ما يبقى سد عليه وسد على وليداتو وداكشي وتيتحابوا. راه الا سافر راه عادي تقام عليه بزاف، راه ممكن تسافري، ممكن داكشي كديريه في الدار تديريه وانت سميتو وعادي يجيك زوين، لان راه في جميع الاحوال كتبدلي الجو، راه يستحيل والله حتى تيجيك الاحساس زوين لانك كتلقاي كتبدلي الجو. راه à part بان تقولي لي اللي كفير ولا يكونوا فرحانين، لا راه حتى انت، على انت ما عليكش الله، لا حتى انت كاينه في الحساب، وعادي تلقاي راسك مزيان، عادي تلقاي كلشي. والمهم انا اختي كنتمنى نكون جاوبتك، المهم كنتمنى ما نطولش عليكم، كنتمنى نكون جاوبتك اختي اللي داعي كل مرة تابعني في فيديو واش هذاك السفر، هاني جاوبتك اختي. الا شتي دابا ايوا طلع في راسكم.